يلا بينا نحضر أطعم صينية سمك هتاكليها. هاتي كده قرنين فلفل حامي، فلفلاية حمرا، فلفلاية صفرا، 3 4 بطاطسات، شوية قوطة وشوية بصل. هقطع كل ده مع بعض كويس جدا كده شرايح رفيعة أو أي تقطيعة بتحبيها، لكن البطاطس هقطعها لوحدها عشان هقولك هعمل بيها ايه. هاتي طاسة سخنة على النار، انزلي فيها بمعلقتين زيت كبار. هسخن الزيت بتاعي، هنزل عليه كده بكام فص توم مفرومين ناعم. وانا هنا مش هحمر التوم بتاعي، انا هنا هدبل بس التوم مع الزيت، يا دوب بس كده يطلع ريحة التوم. هنزل معايا بالخضار اللي احنا قطعناه مع بعض، هدبل التومة بس. نزلت بقى بكل الخضار اللي معايا. انا هنا حاطه فلفل حامي، مش بتحبي الفلفل الحامي تقدري تستغني عنه وتحطي فلفل اخضر رومي عادي جدا. لكن بصراحة إن قرن فلفل حامي كده بيدّي طعم حلو أوي للسمك بتاعي. حطّي بقى البهارات بتاعتِك ملح، فلفل، كمون، كزبرة ناشفة، بهارات سمك، كل اللي تحبيه. وبعد كده حطّيت 3 معالق كبار من الصلصة. ما عندكيش صلصة تعملي إيه، اضربي كده طماطماية في الخلاط وصفّيها كويس جدًا وانزلي بيها على الخضار. مش هتقول لأ خالص يعني، بس أنا كان عندي صلصة فحطيت كده معلقتين كبار من الصلصة. وهادبّل بقى الخضار كلّه مع الصلصة والتوم. الريحة تحفة، بجد ريحتها حلوة جدًا، جدًا، جدًا. في عصرة الليمونة دي أنا كده طفيت النار. بعد ما باطفيت النار بتاعتي هاعصر ليمونة كده وادي خلاص الخلطة بتاعتي كده أصبحت جاهزة. تعالوا بقى هاتي أي نوع سمك أنتِ بتحبيه. أنا جبت هنا سمك بوري ونضّفته كويس جدًا، فتحته كده فتحة سنجاري، ونضّفته بقى بملح وخل وليمون وشوية دقيق وخلّيته تحفة زي ما أنتم شايفينه كده. هنا الراجل بتاع السمك قال لي: "بُصّي شوية الدهن دول ما ترميهمش حطّيهم مع السمك." هاتي بقى كده ورق فويل حطّي فيه بطاطس. بُصّي بقى أنا غلطت غلطة ما تغلطيهاش زيي. المفروض مع البطاطس كده تحطّي شوية زيت، يعني حطّي شوية زيت كده وبعدين حطّي البطاطس، وبعدين افرشي السمكة. بعد ما تفرشيها انزلي عليها بكمية الخضار اللي تكفّي معاكِ السمكة كلّها. وأنا عايزة أقول لِك إن الخضار اللي أنا عملته ده بالضبط كفّى ال4 سمكات اللي موجودين عندي، يعني يا دوب ولا أقل ولا أكتر. هاقفل بقى عليها كده عشان تبقى لوحدها تطلّعيها كده بورق الفويل، ولا هتلزق في صينية ولا تحتاجي تحطّي في زيت في صينية ولا أي حاجة. يا دوب بس هتاكليها كده من الفويل وهتبقى حلوة أوي هتعجبِك. افرشي كده بطاطس، حطّي نقطتين زيت لإني أنا نسيت أحُط، اوعي تنسي لازم تحطّي معلقتين زيت مع البطاطس. قلّبيها كلّها وبعدين فضّيها كده في الفويل. هاحط كده